أعلن المجلس الدستوري اليوم السبت عن النتائج النهائية للانتخابات الرئاسية لسنة 2024 حيث تم الفصل في الطعون المقدمة من المرشحين عبدالعالي حساني شريف ويوسف أشيش في الانتخابات الرئاسية الأخيرة بلغت نسبة الأصوات الملغاء 15.71% من إجمالي الأصوات المعبر عنها من أصل 11.226.056 صوت تم إلغاء 1.764.037 صوت وكشفت المحكمة الدستورية أن عدد المسجلين هو 245.351.551 وعدد المصوتين هو 11.226.065 صوت وبلغ عدد الأصوات الملغات 1.764.637 صوت وبلغت نسبة المشاركة حسب ذات الهيئة 46.10% وشهدت الجزائر يوم السبت السابع من سبتمبر 2024 الانتخابات الرئاسية لاختيار رئيس جديد للجمهورية انتهت بفوز الرئيس الحالي عبد المجيد تابون بحسب النتائج التي أعلنتها السلطة الوطنية المستقلة للانتخابات يوم الأحد الثامن من سبتمبر فقد حصل المرشح تابون على 5.320.000 صوت أي 94.65% ونال حساني شريف 3.17% من الأصوات مقابل 2.16% لصالح أوشيش وغدات إعلان النتائج ندد المرشحان عبد العالي حساني شريف مرشح حركة مجتمع السلم ويوسف أوشيش مرشح جبهة القوى الاشتراكية بالضبابية التي شابت إعلان النتائج حيث لم يذكر في الإعلان نسبة المشاركة ولا عدد الأصوات الملغاة وطدماً بطعون قانونية أمام المحكمة الدستورية العالية اعتراضاً على النتائج المعلنة إذ وجه المرشحان انتقادات شديدة إلى السلطة الوطنية المستقلة للانتخابات مشيرين إلى ما وصفوه بـ تلاعب في النتائج مطالبين بإعادة إحصاء الأصوات لضمان دقة النتائج في بيان له قال حساني شريف على الرغم من أننا نعلم أن الطعن قد لا يغير نتيجة الانتخابات إلا أننا نريد أن تعاد أصواتنا إلينا هذه النتائج تترك وصمة على العملية الانتخابية بأكملها بينما عقد يوسف أوشيش مؤتمراً صحفياً عرض خلاله مدير حملته الانتخابية رسوماً بيانية تظهر حسب زارمي جود التعديل في النتائج بشكل غير نزيه وأكد أن هذه الأخيرة تعيدنا إلى ممارسات قديمة وتفتقر إلى الشفافية أشار كل من حساني شريف وأوشيش إلى أن اعتراضاته ما لا تهدف إلى التشكيك في فوز الرئيس تبون بل إلى تسجيل موقف تاريخي لضمان نزاهة العملية الانتخابية على الرغم من الطعون والاعتراضات فأن عبد المجيد تبون سيحتفظ بمنصبه كرئيس للجمهورية بعد حصوله على أغلبية كبيرة من الأصوات وتعتبر هذه الانتخابات محطة هامة في المشهد السياسي الجزائري حيث دعمت عدة أحزاب بارزة تبون لعهدة رئاسية ثانية بما في ذلك جبهة التحرير الوطني وحركة البناء الوطني والتجمع الوطني الديمقراطي